واش الاخوان، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد المسلسل فرنسي، عارف الاغلبيه ما عندوش مع اللغه الفرنسيه بصفه عامه بحالي انا بديت، وطبعا الحال ما يكونش عنده بزاف مع الانتاجات الفرنسيه، ولكن اليوم جبت لكم مسلسل فرنسي رائع. الرائع فيه انه قصه واقعيه، واحد متسلق اجتماعي من الطبقه الكادحه للطبقه الثريه، يعني خونا من حماره للطيار. شخص مثير للجدل في حقبه الثمانينات في فرنسا، كان رئيس اولمبيك مارسيل لكرة القدم في الفترة بالضبط اللي ربحوا فيها دوري أبطال أوروبا لمرة واحدة، يعني منذ تأسيس الفريق قبل 125 سنة. وعلى ما قلبت في الانترنت، اللي ما عارفش ومهتمش بالكرة، دوري الأبطال هو دوري عظيم جدا، فهمتيني؟ واخا اغلب يعرفنا كرة، بالنسبة للدريات كاين دريات ما كيفهموا والو فهادشي، وماشي اي فريق يحصل عليه. يعني باش تربح دوري ابطال اوروبا خاصك تكون سيدي ومولاي ديال بصح، ولا تكون ريالي، فهمتي؟ تكون ريال مدريد، حيت كيتجاوزوا الدوريات المحليه. وهذا المهم كاين واحد المجهود كبير باش دير دوري الابطال. وهذا المسلسل واخا نهضر عليه ونوصف القصه والصعود، يعني هاد خونا هذا اللي سميتو برنار طابي، من شخص عادي جدا الى شخص تاجر وسياسي. هذا راه صعيب، غير تاجر بوحده راه صعيب، ما بالك تاجر وسياسي، وايضا البلانات وباش ننسى واحد البلان، ورئيس نادي خطير جدا، فهمتيني؟ يعني خونا عنده واحد المهاره في الحوار، مهاره في التحليل، مهاره في بزاف د الحوايج، وغير حتى الاخطاء اللي ارتكب. ولكن كتبقى المشاهده ديال الاحداث والحوار والتفاصيل ممتعه ديال بصح. الاشخاص اللي جسدوا هذا المسلسل رائع، وغادي تعلق بالشخصيه ديال كل واحد فيهم، والعمل ديالهم كيدل على الاحترافيه ديال بصح. هو انتاج نتفليكس، كان خرج في 13 سبتمبر. كنصحكم صراحه، المسلسل تحفه، واللي ما تفرج فيه ضيع عليه بزاف. المهم هادشي كيف هاد الفيديو، ما تنساوش لايك سبسكرايب، وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله.